السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا شباب. معاكم فيديو جديد مع اخوكم تايجر كريم. النهارده الفيديو دوت توضيحي فقط لمحتوايا كله، هيبقى عبارة عن ايه على السوشيال ميديا. انا قررت ان انا اقوله لان الصراحة في حاجة عايز اقول لكم عليها. المحتوى بتاعي هيكون عن السوبر هيروز او الابطال الخارقين بمعنى اصح، بنزل عليهم افلام ومسلسلات وجيمنج الخاصة بيهم، جميع الجيمنج من اول ما بدأت، وجميع الافلام والمسلسلات من اول ما بدأت لحد الان. طبعا دي كلها عليها حقوق طبعا النشر. انا طبعا بحاول اشوف طريقه معينه. انا بفكر برضو، يعني انا مش عايز اقول لكم انا بنزل وبعمل، انا لسه ما حدش شاف لي حاجه، ولكن انا بفكر دلوقتي عن ازاي انزلها والطريقه ازاي يعني اتخطى الموضوع ده، وباذن الله هتنجح معايا الطريقه في دماغي. بما انكم كنتوا عارفين المحتوى بتاعي عن السوبر هيروز والابطال الخارقين وبنزل افلام ومسلسلات والكلام اللي انا قلته في الفيديوهين اللي فاتوا، بس حبيت اضيف بس خاصيه جديده في الفيديو بتاعي، الا وهي الخاصيه ان انا دلوقتي اكتشفت حاجه، او مثلا ببدا ان انا اتعلم حاجه، مش اكتشفت او عرفت حاجه يعني، بخصوص مثلا برنامج الجرافيك ديزاينر بتاع الالعاب او بتاع الافلام. ازاي اصمم فيلم انيميشن، وازاي اصمم فيلم اجنبي، مثلا زي مثلا افلام سبايدر مان. كنت بقعد اقول دايما الجرافيكس والحاجات دي كلها متركبه ازاي، او مثلا هم عاملينها ازاي. الحمد لله اكتشفت وعرفت ازاي الطريقه دي بتتعمل، وان شاء الله باذن الله هبدا اعمل افلام عن السوبر هيروز في مصر، بس يعني عالم موازي، زي مثلا الممثلين اللي كانوا بيعملوا افلام سبايدر مان كانوا كتير، زي مثلا عندكم توم هولاند، عندكم مثلا اندرو جارفيلد، عندكم مثلا توم ماجواير والناس دي، وزي مثلا الناس عملت باتمان برضه، عمل سلسله كتيره منها وحاجات تانية كتيره. فانا الحمد لله اكتشفت الطريقه واقدر اعمل ديزاين، او مثلا ابدا اعمل فيلم في مصر. طبعا هو هياخد مني مجهود سنه سنتين ممكن اكتر، بس عشان لسه لغايه دلوقتي بتعلم طريقه، او مثلا بتعلم ازاي اصمم فيلم. يعني انا لغايه دلوقتي بكتب سيناريو تمام عن الافلام، وان شاء الله انا هطلع امثلها، او هعمل عليها افلام انيميشن مدبلجه بصوتي انا، او هعمل افلام بس هتكون في مصر. يعني ايه الفكره؟ ان انت هتعمل فيلم سوبر هيرو بس في مصر، زي طبعا فيلم تاج، لكن الفكره ان انا دلوقتي هقدر اعمل انيميشن اجنبي، كرتون، على حسب، ممكن مثلا مدبلج او مترجم على حسب. طبعا الحمد لله ان طالما انا قدرت اوصل لحاجه زي دي، باذن الله هكون انا اول واحد في مصر يقدر يعملها باذن الله. انا لغايه دلوقتي بتعلمها، يعني انا مش عايز اسبق الاحداث واقول لكم ده انا اتعلمتها وهنزل فيلم ومش عارف ايه. انا لغايه دلوقتي بكتب سيناريو عشان ان شاء الله لما اجي انفذ الفكره انفذها على السيناريو. وحاليا انا ببدا اتعلم المونتاج والجرافيك ديزاينر بتاع الالعاب، وازاي تصمم وازاي تعمل وازاي تعمل لوجو وازاي تعمل مدينه والكلام ده كله. ده كله انا لسه بدرسه، بس باذن الله هكون من ضمن الناس اللي في مصر اليوتيوبرز اللي هبدا اعمل فكره. انا اصلا بطبعي جيمر، انا بطبعي جيمر، بعرف اعمل العاب وبعرف اعمل كل حاجه وحريف كل حاجه، ولكن برضو جنب الحته دي انا عشان دماغي حلوه فقررت ان انا اعمل فكره جديده، او مثلا اطلع حاجه جديده الناس تتفرج عليها. فاهمين قصدي؟ دي الفكره في كده. فانا ان شاء الله باذن الله بعد ما صممت الفكره دي هبدا اعرضها باذن الله عليكم. طبعا لو حد سبقني وعمل الفكره، اللي يعمل الفكره يعملها عادي. اصل الفكره ان ايه، انت بتعمل محتوى، انا بعمل محتوى، انت ليك ناسك وانا ليا ناسي، انت ليك وضعك ومثلا ناس حباك وانا ليا ناس حباني. فما تجيش مثلا تقولوا مثلا ايه تايجر كريم ده سرق الفكره من فلان الفلاني او من فلانه الفلانيه، في حد عملها قبله، ده هو خد الفكره. انا بقولها اهو من اول قبل ما اي حد يفكر يعملها، او مثلا حد عملها انا هعملها، بس انا هعملها بس بطريقتي، حاجه خاصه بيا، لان كده اصلا محتواي عن السوبر هيروز، بلعب العاب وبنزل افلام عنهم. طبعا لغايه دلوقتي لسه ما نزلتش حاجه، لان طبعا في حقوق طبعا نشر والحاجات دي انا لسه بشوفها نظامها هيبقى عامل ايه معايا. ما كانش في تطبيقات تانية ممكن انزل عليها واعمل ستريم عليها، فانا لسه بفكر وهنظم الدنيا، فابدا انظم او ابدا انزل محتواي. عشان كده الفكره في حاجه واحده، ان انا دلوقتي حاليا ببدا ان انا انظم لحاجه زي كده. فباذن الله تعالى ان عشنا السنه دي او السنه الجايه هبدا ان انا اصمم حاجه زي كده، واستنوني ان شاء الله في مفاجاه جديده وحاجه جديده باذن الله مع اخوكم تايجر كريم. سلام عليكم.